مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. كنتمنى نلقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو غيكون مختلف على كاع الفيديوهات اللي قبل منه، لان غنخرجوا شوية من روتين الطبخ والطنجره والماكله وهذا. غنخرجوا شوية وغنشارك معكم اليوم المشتريات ديالي اللي قدرت نشتريها بارخص ثمن وباقل ثمن، واهم حاجة انني شريت كمية كبيرة بثمن قليل. وبلا ما نطول عليكم البنات، بقاو تبعوا معايا الفيديو، ان شاء الله غنقول لكم كل حاجة بشحال شريتها ومنين شريتها والثمن اللي شريتها به، وان شاء الله نفيدوا بعضنا باش ان شاء الله نقدروا نتولوا دويراتنا بابسط الامور، وفي نفس الوقت يكون داكشي يعني انيق وفي المستوى. تبعوا معايا الفيديو ان شاء الله. غادي البنات الفيديو ديالنا ان شاء الله، وغادي نبدا معكم ان شاء الله ارخص حاجة شريتها في هذه المجموعة كاملة، وزوينين صراحة وعجبوني بزاف، وان شاء الله باغا نزيد منهم. هادو لا شفتوا معايا، هادو شريتهم 3 دراهم الواحد، زوينين زوينين بزاف وصالحين. دير فيهم confiture، دير فيهم الزبدة، فروماج، العسل، يعني يكونوا بحال كما تجي تحطي طبيله ديال الفطور ولا طبيله كاسكروت، يكون داكشي عندك منسق والالوان مزيونه ومنسقه مع بعضها. وانا شريت هاد الشكل بالضبط حيت كاين فيهم بزاف بزاف الاشكال. انا شريت هاد الشكل بالضبط حيت فيه هاد الزواقه هنا في الجنب، حيت عندي انا طبيصلات من قبل كنت شريتهم زوينين، كنت شريتهم وبغيت نكمل المجموعة ديالي ان شاء الله، باش ملي نحط الطبيله ديالي نحطها منسقة وزوينه ان شاء الله. شريت منهم 4، 1 2 3 4، شريت 4. هادو ارخص حاجة شريتها في هاد المجموعة، وبحالهم نيت وما غاديش تيقوني، انا ملي شفتهم تصدمت بالله هاد الثمن غادي يكونوا به. هادو البنات كيف كتشوفوا معايا، هادو شريتهم 3 دراهم الواحد، والله اقسم بالله شريتهم 3 دراهم الواحد. فاش شفتهم عجبوني بزاف، يعني صالحين دير فيهم salade fruits، صالحين دير فيهم glace، دير فيهم سميتو flan، اي حاجة. زوينين بزاف وفي المنظر ديالهم انيقين وراقيين يعني. حتى انا هادو شريت منهم 12 كاس، انا يلا حطيت 6 هنايا، ما بغيتش نعمر عليها، ما عنديش فين نحط. شريت منهم 12، يعني 6 كيجيو كيتقاموا عليا 6 ب 18 درهم. مشيتهم 6 18 درهم و 12 تقاموا عليا، حسبوها نتوما. المهم نكمل معكم البنات، هادو ارخص حاجة في المجموعة كيف ما قلت لكم. وشريت هاد الشيء ديال الماكلة، شريت هذا كاكاو شريته ب5 دراهم من عند داكشي ديال، ما عندك محلات اللي تحلوا دابا بداكشي 5 دراهم فيهم داكشي غزال غزال. عاود هذاك ملي كنخليه كنحير شنو ناخذ وشنو ما ناخذ. خديت هذا شكلاط vermicelle الالوان، غنحتاجو كنبغي نصاوب les cakes، كنبغي نصاوب لي اي حاجة كنحتاجو بزاف. خديت هذا فروماج، والصراحة الله la date يعني ديالو ها هي la date فيه يعني مازال وزوين بزاف. انا شكيت فيه من زيتو، mais الناس كيديو فيه بزاف وزوين. فيه 16 حبه، زوين بزاف. ويا البنات شني اخر، شريت هادي حتى هي ب5 دراهم la moutarde، شريت la moutarde ب5 دراهم، كنحتاجها حتى هي من ديك المحل ديال داكشي ب5 دراهم. شريت هذا confiture زويون حتى هو عند داكشي ديال 5 دراهم، confiture د ال fraise، كاين د ال fraise، كاين ديال. الكرموس، كاين ديال المشماش. انا قلت نشري هذا نجربه، وبان ليا يعني ماشي خفيف وماشي يعني ماشي خفيف بزاف، وهذا نجربو على الله. شريت هذه وهذه زوينة بزاف، وانا تبليت بها الصراحة الله، وليت كناخذها بزاف من هادشي 5 دراهم. علاش؟ صدقات لي احسن من داكشي اللي كنشري من الحانوت. هذه ملي كنطيبها كتبقى شاده راسها ومزيونه، ما كتعجنش، ما كتطلقش ديك النشويات بزاف وكتخلي كتجي معجنه، لا كتجي زوينة وفيها بزاف الاشكال. هذه ب5 دراهم، حتى هي ب5 دراهم، فيها 400 غرام، فيها 400 غرام. وشني اخر البنات بالنسبة لهادشي الماكلة؟ بالنسبة لهيرنيس، هيرنيس خديت 3 حتى هما 3 ديال هيرنيس كيف كتشوفوا، 1 2 3. هادو خديتهم 5 دراهم، 3 ديال هيرنيس ب5 دراهم. وان شاء الله غادي ندير لكم بها واحد وصفه زوينة زوينة بزاف، بسيطة ولذيذه في نفس الوقت. يعني غادي ان شاء الله انا هادشي شريته باش نصاوب شي وصفات ان شاء الله بهذه هيرنيس. ان شاء الله غنصاوب لكم واحد الوصفة جميلة جميلة بزاف. فين وصلنا دابا؟ سالينا هادشي ديال الماكلة. هي هادي البنات عصارة، هادي عصارة ديال يعني تقدري تعصري بها الليمون، تقدري تعصري بها اللتشين، مزيونه بزاف. وعندها هادي ديال هاد الزاج. وهادو يا البنات هادو شريتهم حتى هما، وباغا نديرهم ان شاء الله العطريه، نديرهم العطريه. شريت منهم 6، انا حطيت هادو غير باش نوريكم الالوان اللي شريت. شريت منهم 6، شريت 3 من هادو و3 من هادو. بغيت يعني نخالف الالوان، ولا لاحظت شريت حتى هذه في الاحمر. بغيت انايا ننسق الالوان، اي حاجة عندي في الكوزينة موف حمر موف حمر هكا. حتى هما خديتهم 5 دراهم الوحدة، يعني 3 و15 درهم، و3 و15 درهم هي 30 درهم. شني اخر؟ هذه يا البنات هذه ديال سميتو ديال المشاور، ديال المشاور. شريتها باش ندير فيها ان شاء الله من المشاورات، ونحطها على الطبلة ومزيونه في المنظر ديالها. هذه يا البنات هادو ديتهم صابون ديال الماعن. هادو كاينين الكبار، كاين ديك الحجم كبير ب5 دراهم، وكاينه هادي فيها 2 حتى هي ب5 دراهم. انا فضلت ندي هادو 2، هادو فضلت نديهم 2. علاش؟ باش يعني نبدل الريحة. هذه فيها ريحه الخزامه، وهذه فيها ريحه التفاح الاخضر. وندوزو هادشي يعني شريتو من داكشي 5 دراهم. مازال لي هذه حتى هي ديتها من داكشي 5 دراهم، مزيونه ديال الزربيه، مزيونه بزاف بزاف بزاف. خديت وحيده حتى هي خديتها في الموف باش نسق اللوينات. كيعجبني نسق اللوينات الكوزينة، يكونوا عندي 2 الالوان لا اكثر، ما كيعجبنيش نخلط الالوان بزاف. وكنتمنى يا ربي ان شاء الله اي حاجة عجبتني نلقاها في اللوينات اللي انا دابا كنحاول يعني نسقهم في كوزينتي. وصلنا لهادي. هادي انا شريتها من برج فاس، اللي فاس كيعرفوا برج فاس. شريتها من كارفور. هادي مزيونه بزاف ديال لاماكو، شريتها ب 13 درهم، مزيونه بزاف. نتوما عارفين الحاجة ديال لاماكو كتكون مزيونه بزاف. وندوزو دابا لهاد الكيسان، هادو عاود مزيونين. انا عزيز عليا جميع انواع الاشكال الكيسان، خصوصا هكا اللي كيكون عندهم منظر راقي. بنات هادو مزيونين بزاف وفيهم منظر مزيون بزاف. وفرقت لكم الثمن، يعني 3 د الوحدات، انا ديت منهم 6 كيف كتشوفوا، ديت 6 باش يعني 6 كيجيو مزيونين 6 مع بعضهم، صالحين ديري فيهم glace كيف كتشوفوا هنايا معايا، ديري فيهم glace، ديري فيهم عصير، مناضه، صالحين لاي حاجة. انا غادي نفتحها باش تشوفوهم واضحين يعني معايا مزيان. كتشوفوا ها هما، شفتوا هادو البنات؟ هادو دايرين ب10 دراهم، ما كاملاش، 9 دراهم ونص هكاك في كارفور. خديتهم في كارفور ب10 دراهم ما كاملاش، يعني جوج هادو ديتهم بقول ب19 درهم بجوج. ها هما وكبارين هادو كيهزو اكثر من الكميه. هادو هما مزيونين، انيقين وصغيورين، يعني صالحين لاي شي حاجة ديريها صغيرة هكا، وكيهزو حتى هما. وهادو وليني كبارين، هادو ديال الشبعه كما كنقولوا حنا. هادو قلت لك ثلاث، قلت لكم البنات ثلاثه خديتهم، ثلاثة خديتهم ب 9 دراهم ونص ولا 10 دراهم جوج، يعني ستة تقاموا عليا ب 19 درهم. مزيونين مزيونين بزاف، ومازال نكمل منهم ان شاء الله. خصني نكمل 12 ان شاء الله. عجبوني بزاف، باش ما يكونوا الضياف ولا هذا والمجمع والعائلة مجموعة ان شاء الله كيكفاو، راكم عارفين البنات. هادو تا هما، هادو كيسان د اتاي، يعني خديتهم استعمال اليومي، نستعملهم في الدار. مزيونين مزيونين بزاف. هادو خديتهم ب 10 دراهم، 10 دراهم خديتهم. هادو فيهم ستة، فيهم ستة. انا غادي نحلهم باش تشوفوهم معايا مزيان، التشكيل ديالهم كي داير، مزيونين وصافي، بحال اللي تستعمليهم استعمال يومي، يعني تستعمليهم يوميا اتاي وهذا. ها هما، شفتوا الشكل اللي عندهم هنايا؟ مزيون مزيون بزاف. شوف كيف كتشوفوا معايا، مزيونين بزاف، عجبوني. هادو ستة كيف قلت لكم 10 دراهم، يعني الا بغيتي ديري 12، 12 غيتقاموا عليك ب20 درهم. مزيونين بزاف وفي الحطه في كلشي. هادو انا خديتهم يعني الاستعمال اليومي، يعني دائما. زوينين زوينين بزاف. يعني وصلنا لاخر حاجة شريتها، هذه شوية زايدة زايدة في الثمن، بغيت نشاركها معكم. وختامها مسك يا البنات، واخر حاجة بغيت نشاركها معكم واغلى حاجة نقدروا نقولوا في هذه المجموعه، ولكن مقارنة مع هم حيت زوينين بزاف يستاهلوا هاد الثمن، والصراحة الله رخاصين رخاصين بزاف ويستاهلوا حتى اكثر من هاد الثمن. هاد الكويسات يا البنات، هاد الكويسات كيف كتشوفوا، هاد الكيسان، هاد المجموعة هادي فيها 12 كاس، خديتها ب 60 درهم قل 2 دراهم. يعني مزيونين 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 بزاف، والصراحة الله انا عجبوني بزاف وكبارين في الحجم ديالهم ومزيونين بهاد ال dessin اللي فيهم، هاد النقش اللي فيهم، عرفتو؟ يعني ماشي غير صباغه ولا هذا، نقش فيهم مزيون بزاف. كيف كتشوفوا المنظر ديالهم مزيونين وراقيين في الحطه، ولا تحطيهم بوجهك حمار تشربي فيهم يعجبك الحال. وصلنا لاخر المطاف البنات، وكنشكركم تبعتوا معايا الفيديو ديالي، وكنتمنى نكون فدتكم، وكنتمنى يعني ان الفيديو ديالي يكون خفيف على قلبكم، وما تنساوش تشجعوني وديروا j'aime الفيديو وتخليوا لي commentaire على الفيديو، واللي عندها اي تساؤل مرحبا بها. وشكرا البنات، شكرا شكرا بزاف على les commentaires ديالكم اللي كتخليو لي، وشكرا شكرا بزاف على التتبع ديالكم. ومرحبا بالناس الجدد اللي جاو، اللي دخلوا عندي، مرحبا بهم. ما تنساوش ديروا j'aime و abonner وفعلوا الجرس باش ان شاء الله كل جديد يوصلكم، ونتمنى نفيدكم. وشكرا بزاف البنات.